يا مساء الخير حبايبي. اليوم عندنا راح أشارك وياكم حلاوة شوكولاتية، وراح أشارك وياكم هم شو السمك فطور يعني صفرة اليوم. ربي يتقبل صيامنا وطاعاتنا وأعمالنا يا ربي، يتقبل أعمالكم يا رب، ويعيد عليكم رمضان بالخير والصحة والعافية يا ربي، لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله. هنا مثل ما تشوفون حبايب، بلشت طبعا الحشوة أنا مسويتها وياكم أزيد من مرة، اللي هي تحتوي على لومي بصلة وكرفس ومعجون وثوم وطماطة وشوية كرفس وبهارات، وطبعا مسويتها أزيد من فيديو منزلتها لكم. هنا أنا مثل ما تشوفون خليتها بالشواية وبديت أشويها وهنا مثل ما تشوفون خليتهم يعني سوينا وياها زلاطة اللي هي طماطة وخيار وشوية كرفس وجزر برشت وياها، وضفت عليها شوية ملح وخل. هاي هي، وحسب رغبتكم تشترون تضيفونها ضيفوا. أنا هواي مقبلات يعني أنزل بالقناة مالتي، تقولون انتو شنو تحبون تضيفون ضيفوا. هنا مثل ما تشوفون زينتها بشكل تزيين كلش بسيط. وهنا أنا بلشت طبعا ورا الفطور سويت الحلاوة. هنا بلشت بالحلاوة الشوكولاتية. انتبهن بنات وياي لأن اكو بعض البنات يعني ما تنجعدهن الصراحة. هنا أنا ضفت نص قلاص من النشا، نص قلاص من الحليب البودر، ونص قلاص من الطحين. نص قلاص هسه هايد المواد، نص قلاص من الطحين ونص قلاص من النشا. راح أعيدن المواد مالتها، نص قلاصة من النشا ونص قلاصة من الطحين ونص قلاصة من الحليب البودر ونص قلاصة من الزيت. هاي كل المواد تطلع عندكم مضبوطة 100%. إذا عندكم نكهة الشوكولات ضيفوا. أنا الصراحة هنا ما ضفت نكهة الشوكولات، ضفت هيل مطحون. إذا انتو حابين تضيفون نكهة الشوكولات موجودة عند العطار. هنا مثل ما تشوفون هالشكل لازم يكون عندكم، والنار لازم كلش ناصية يعني متوسطة، بحيث تسيطرون عليها وعلى راحتكم على مود لا تحترق عندكم. عندكم هالشكل تقدرون يعني شوفوا هالشكل، اللون المطلوب هذا هو احنا نريده. هنا مثل ما تشوفون هالشكل. انا طبعا الشيرة قلاصين من الشكر، خليت لهن قلاصين من الماي مالتها. الماي لازم الشيرة تكون لا هي ثخينة ولا هي خفيفة. وضفت فوقها جوز وبديت احركها هالشكل. هاي هي القوام اللي انا اريد، ان لازم تكون عندكم شفافة هالشكل. وعلينا وعليكم بالف عافية يا ربي. وهاي طريقة الحلاوة الشوكولاتية طبعا كلش مضبوطة. وهاي هي هالشكل. طبعا بس نسيت اصوركم مرحلة يعني من قصقصناها وكأنها هالشكل، بس كلش يعني حلوة وبنفس الوقت يعني حلاوة شوكولاتة مضبوطة، يعني كلش مقاديرها مضبوطة. ان شاء الله اكتب لكم اياها بصندوق الوصف في المقادير. وسهمكم مليون عافية حبايبي. هنا أنا مثل ما تشوفون صفرتنا صارت جاهزة وكاملة والحمد لله والشكر. وهنا أنا تمن أحمر، ويعني القاسمة الله وربي يشبع كل جوعان إن شاء الله، وصفرة دايمة علينا إن شاء الله. هنا أنا طبعا بيومها يوم القرقيعان، وحبيت أشارك وياكم شغلات كلش بسيطة. السنة ما سويت شي يعني، بس شغلات كلش بسيطة صارت بيها اسم الله عليكم، لأن أنا التوانزة مريضة صارت بيها ومالي خلق أبد كلش حتى الأطفال يعني ما سويت لهم ماس، خطية كل سنة أسوي لهم ماس. هنا مثل ما تشوفون ربي يعودها علينا بالصحة والعافية يا ربي، وإن شاء الله كل سنة وكل عام يعودها على الجميع يا رب، ويحفظ أطفالكم ويحفظ أطفالنا يا رب، يحفظ لي وليداتي وبنيتي إن شاء الله، وأشوفهم مثل ما أحب وأعلى مرتبة يا رب. وهنا يعودها عليكم ويعطيكم أمراتكم يا رب. وهنا أنا حودعكم وشكرا لكم، مع ألف